هاي يابا، شنو شو اليوم ما شفناك؟ شوية ملتهية. لا ما تعب بالي، رحت البيت اهلك. لا، رتبت الكنتور. رتبت الكنتور؟ اي. وبوحدك؟ اي وحدي. شنو هن قليلات؟ طبعا قليلات. اصلا زين ما طبيتي وطحن عليك الملابس ومتي وخلاص، زين ما اصلا طبيتي وتيتي جوا من قد الملابس مالتك القليلات. تعال شوف شلون ترتبن، صار ايش قد حلوات. بابا wow بابا. ما شاء الله، اكو ملابس صار لي 7 سنين ما شايفهن، هسه يلا شفتهن. ترى حتى كنتورك رتبته. كنتور ايش بيه؟ هو كنتوري بيه 3 قمصان وستره وبنطلونين نفس اللون. عموما عندي طلعه. ما شاء الله، شو هاي السترة مالتي تغير لونها وزغرت، شنو سوينا لها قص معده وانا ما ادري؟ لا هاي مالتي. ها ليش؟ وهذا كنتوري لو كنتورك؟ لا كنتورك بس مو زادن، فوانا خليهن بكنتورك. خليتيهن بكن. هاي الدشداشه مالتي هاي؟ لا حبي هاي مالتي. هاي مالتك، ما شاء الله عاد انا. اسفه بس شو اسوي؟ ما لقيت غير بس خانتك واخليها. الله الله، الاحتلال البريطاني. ما شاء الله ما شاء الله. اشو ماكو ولا شيء الي بكنتوري، ماكو. موجودات كلهن. وينهن؟ ماكو. موجودات. وين؟ خاف يم الفانيلات خالتهن. لا مو يم الفانيلات. يا الله جميل ممتاز. ملابسي صايرة روحا خضراء ما شاء الله. ما شاء الله. وين ملابسي؟ وين ملابسي؟ وينهن؟ بس على كيفك لا تصير عصبي. شنو يصير عصبي؟ الله يخليك، قالوا الكنتور بالتساوي ينقسم، شو مسويه؟ ما اخذته كله. هاي القسمة مو عادلة. ليش يابا؟ المفروض ان 2 وانتم الزلم الكم وحده. ممتاز. طبعا مو عندكم انتم شنو 13 ايد و15 رجل. يابا غير لحظة، خاف خلى ملابسي بال هذا هاي التعلاقه اللي ورا الباب. لا خلى عليها الخاوليات هاي التعلاقه. صدق الخاوليات وين خلين؟ غير خلين ورا الباب طبعا. لا عاد ملابسي وين راحت؟ خاف خلتهم بال counter مالت المطبخ. انا اخلي ملابسك ويا مواعيني؟ شلون تقولها ملابسك ويا مواعيني؟ أنت خايفة على مواعينك؟ ادري لحد ملابسي وين راحت؟ وين؟ هجرتيهن؟ وين راح ملابسي؟ حياتي لا تصير عصبي، ايش بيك؟ حلو. بس مو انت غير دا اقول لك موجودات. ممتاز. بس هذا التيشيرت انا ما اتذكر مشتريه. لا حبي، نزل ايدك جوا. جوا؟ راح تلقى ملابسك. هلا ردت ابلغ الشرطة على يما يما يما. الله والله الهن وحشة والله. يابا ممتاز. وذني سوينا ذبهم بالزباله؟ لا. اي عاد هاي الزبالة شنو هاي؟ مو كيس مال زبالة هذا؟ لا مو بالزباله، شو وين الحرامات؟ خلينا على يم الفانيلات. لا ماكو مكان هنا. لا عادي صعدا وقفه عادي ماكو. شوفي لنا غير مكان. شنو شوفي لنا غير مكان؟ خلاص انت احتليتي البيت، ملابسك احتلت البيت. هات هات راح اروح اشتري لي كنتور واخلي بيه ملابسي. ايه روح اشتري، بس جيبه ابو ال3 حتى 2 الي وواحد الك. يا دوب تكفي الستر مالتي.